أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. المؤمنون الوقت اللي غيكون تقدم إن شاء الله فوفوسيا الضعيف اللي هو في الحاج عبد الرحمن وفم الحسن التلميذ نتمكشت غير اللي غير يقدم يميك الموعظة إلو من رسول الله جميع اللوقت نجمع لما كنسن بما أنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم في السنة والأخلاق. وبه قال حدثنا سيدنا أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. إن النبي صلى الله عليه وسلم هن لمانو كريجة يقول دينا غيلا عاتين يمتلتقيت ربي تبارك وتعالى يسيجازون المثل ومكسا أمكسا اللي يكسانو اللي يطلق قطعة واللي غير المكان غير كان الناس يمثل ربي اسم كنسينا رسول الله. وكان خلقو مشكلنا كيكا وحدوت عن يكسا غير الجوارح السبعة يكس القلب النس يكس الدات نس عارك غير ندى غيزود زنو كان يزودو مكسا والليان هي الخلق. إن النبي صلى الله عليه وسلم عاتين كل ما دي تعلق غتار وانس غدات نس غوات جار نس حتى نلقى كله في الناس المسؤول امام الله تعالى هنلقى توسق شي حدا ربي. وكان الخلق ان النبي صلى الله عليه وسلم اي ما استطاع افلاس وين تروان سكرات المسائل افلاس وين يمكن ذهب وين فلاس يمكن العلم وين فلاس دين الاسلام اللي دي في رسول الله. المشكله مو اسن دوكاني في الغمشكان ما تبقى يضيناتي تصدرني يقويانسن نحن نرزقكم وياه من ربي تبارك وتعالى عنكني اي تكفل سرزق اللابه ولا ولا بنا وكل الخلق ما في دش الشرع الوقت اللي يفطر ولا الغداء ولا العشاء ما فغير ينظم ربي الاسر ينظم العائلات كريات دينا اختي النيقا. قال تعالى: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياه الدنيا. قال تعالى: والله فضل بعضكم على بعض في رزقه. يبدا ربي العائلات ينظم الاسر ماشي كرياتين غير الباديه ولا القرى ولا المدن. هاتي قال المسؤول اختار وانس يغدي سنين ما قرض الفضول اي ما غادي ادي سنين الترجعه اي ما غادي الطلاحات ادي سنين ما غادي سندي في ليميك التاريخ اللي دي في سيدنا ابراهيم تروانس حيث قال تعالى: واجعل لي لسان صدق في الاخرين. اشواتي ولقي تروى ولقي الملك رف لك ورت تروى المالي غكل اللي هنا قيس الحرف لك ورت الفكره ورت ندارك الاخلاق ورت ندارك الاداب ان المدنا الصبح ربي ما يورن فلان الصبح ربي ما يورن فلان. وكان الخلق هاتين ان النبي صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء اثمان ان يضيع قوت عياله. يعني ان رسول الله يرى كل يسكن الخلق اما الذنوب بلا يعني غاتيسكار عني قال خطر يجي ربي السمت يحتاج حسب ربي هاتي رسيسي حلا شرار رسيسيك مش جهنم ما تيقان واللي تضيع عن رزق تروانس قوت عياله. ما معنى القوت؟ رزق اولاده رزق تروانس واللي تضيع عن رزق تروانس. ان رسول الله عن الجريمه مقورنا يسكر غير يسلام واللي مورشين تروانس او اللي تضيع رزق واللي مورشين او اللي تضيع رزق غاينا فيتصل الاسلام حكى لقات حاجه واللي رايش عايش التروانس واللي رايسو عايشو التروانس ما فدي زوج ربي القران 314 نص سيلي سوره الحجرات عطي الصوره نتكم ما هذا القران الكريم عطي كليقات حاجه يدشنت رسول الله كل ما لا تسكر مدي دشنت رسول الله غير المزارات غير الخروج التنقلات العبادات غير الصفرهم والدجن كليقات حاجه يدشنت رسول الله ادو كان تقسام ارتباحات قال تعالى: فاسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون. امو من هذا اللي غيسقسام هذه البشر كان اللي تقسم على الحوايج العادات افلوني غفر عيننا تقسم مس العبادات ولا الاخلاق ولا الدين سواء ما يسكر رسول الله ما تدفل رسول الله ما سيتنجح الخلق الله ان ربي قد افلح المؤمنون ما سيتفوز الخلق الله ان ربي اولئك هم الفائزون ما سيتنجوا الخلق الله ان ربي وكذلك ننجي المؤمنين. لان الاسباب ارسسني تنجوا الخلق في الاحسن يفوز ترزن لان الاسباب ارسسني تهلك الخلق كغوري الطف الضمير لماني موسنين. اشكر ربي تبارك وتعالى يكنو كان يجيس مكنسي يتسرس لكن سيدنا ربي سيدنا موسى المناجاه اجاب له الطور: يا موسى كن لك مورد وكن لك كما تريد. يكنات كامي ربي يتسرون ومع ذلك ويعفو عن كثير. سولا روني تسامح ربي اما صلك طلع امو من تلاقيش الوقت يقوح الفكره يقوح الاخلاق يقوح المعاملات. واش كان فينا رسول الله رحم الله رجلا سمحا يرحم ربي يا ورقاز ندرت للسهوليه المسامحه العفو جلس دايت ماس يغي الزنز يغرد ديك الزنز يرخى يغرد داركي صغير خا وريتزي وريقي العبوس ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق سيدنا رسول الله كتمقير دقماك سود يض
الصان يقولوا السكوتيات ما قررت تصودم يوم ربي الملائكه يكثر لنا مثل الحسنات وان ثم قررت الصلاه السلام عليكم اداه تمل تشكوين ربي رسول الله واهجرهم هجرا جميلا ان يصدح ربي يدفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم وان حني قلت العداوه نكرع اي ستور تبيان يكلفك ربي الصاد ارسي تسوال تشكوت الصيان دولا اريكي برد السمنس مقاري قال ما دارك هكذا هي صديقنا ربي اما غايستك كتسلميت لحال فلا كل تسلم كيت ولا فلاش تسلمت يا غاسر كل يسوى ولا تسوى تاع بحر يتيلي السمن استخميت زون العجين اراكي لما يتدبر لنا غادي الماتي وفيه كيزا غراس وهو سيدنا ربي رسول الله كل قريش المشركون الكفار دوانا كيتضرون وهجرهم هجرا جميلا ما كانت اتهجرت الخلق يات الهجره يفولكين بمعنى رصصت الصات مقات وليسين ولو كيسين زيك العداوانس يلقاو كان العدونك يسكراك تفروضوا يهجم فيك العدد المسائل يضرك العدد المسائل باش بس تسوت سباين هو ما غزر الصيح تما قالت السلام عليكم باش يبرد السمن سيبرد وينك تجي ما يتمثل سيدنا ربي انما المؤمنون اخوتون اشكون رسول الله ان الضجار نكراد لا وعد كان الجيران ثلاثه على الحديث الصحيح اللي هو الجار يظفر الحق اللي هو الجار يظفر سين اللي هو الجار يظفر كراد الجار اللي يظفر نيان يقاتو كفري يحيز غمسن الشارع نحت اللي يظفرك الحق شكون الاسلام يقادي دين عفو واخلاق ومعامله الدين المعامله لسيدنا رسول الله هاتي اكافري غير جارنك يتفارك الحق غاكي غراتين تلكمت يتفارك الوقر غيك اللي يصحر ربي اي داعي مسلم اي صحر مو كافري غوري للحرب ان ربي غير الحرب فان قتلوكم فاقتلوهم يغوري للحرب لا ضرر ولا ضرر ارتلي نحلمان يلي مسلم غلامان هذا كان الجزيه الاسلام الواجبات اللي نحجوا الاحكام الاسلام هاتوا سسن الطف حتى غارات غير جارك يكذاك رسول الله داريا وكافري اللي غتاو الاسلام يمرض اكافري يغي مريض حل الحومه يجوز الشرع تلكمت ماني كتيتا لا تكتسب خاطر توفيتا يسلم اشكو هو اللي دار كرسول الله يسلم سود كتني قادر خدام يوسي اليهودي غير المدينه اللي غير مريض ان رسول الله ساو يسري يهضر بي الخلق هذيك كتني قادر خدام رسول الله منا ويسخن ستين درسي كان ما درس بهري ما طلنا ناس بن مالك اللي غير مريض يوسي اليهودي هذيك كدرس رسول الله يقول داروا قايونس الناس تسليم تسلام فلان كستين تجي خدامي وتلي الداري هتوريها كنا نحجه النما اشكو رسول الله هو الناس الدار كيتسن ورسول كيزيد تصبر يكشم جهنم يسوى غير تسلم باش تنجد حل عذاب ربي يسقل ودين نماس نباباس الناس يا بتاه قامسين بالقاسمين ان يستبعد ان ساكنه تسكتيوي يهدوا ربي ان لا اله الا الله يقسوا على اصحابها يكشمسوا اللي انت غارس الكلمان انت وراك الزلور يا زمور يسكير حتى والو يسكيه ربي اللي غيتمتات ان لا اله الا الله محمد رسول الله الصحابي انت يعمس المدينه جاي يسود يغلول يكشمل انت غارس الكلمه بلا العباده هي غير هذا كافر غير جارنك يتفرك يا الحق هاكي غرتين تلكمت طعام سني حلا تيغير سن تحلى الكتابيون اليهود النصارى علاش تيغير سن ربي اليوم وحل لكم الطيبات وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم هذا سن الزواج يستيد وان التيران راستيوي نكني كيحرم يسنك تا مسلم تحرموا كفري ان ربي لهن حل لهم ولهم يحلون لهن تا مسلم تحرموا كفري تودي تحلوا مسلم سلا حكمه من ربي تبارك وتعالى اشكو تيلاس ارتي درتي فوت ولا تنتوي درتي لاس تودي تقاتي ارتي نتاوي درتي فوت مسلم درتي فوت من النور وكان يحيي فاش تدير راه تسلم غنصير له جور يقاس كان حضر ربي خير له مما طلعت عليه الشمس يغسل يوفي يا جيتك اما غادا السالو تروى اشكو سيدنا نوح ولا سيدنا لوط كانت انت تمغارين كانين كافرين ورسليمنت ولكن الاخير يحكى ربي في القضيه نسن يكشم سيدنا لوط سلجنت تدوت مغاتن الجهنم يكشم سيدنا نوح سلجنت تدوت مغاتن الجهنم يحوتو في تسلم تجتك كان ربي يحليك الزمان يحليك تسلعشرت يحليك تروانيك تورو تخدم ساعه وكان الجوار تفرنقي ديال الحق ولا سني الشنكره يغوري لي الحرب عندي الا في الدمانس ماني كيخش الدين وكفرح الاخره يحس شيت كان 20 ريال حكى 100 ريال نحكى الحاجات وكرتست يغوري لي الحرب 100 ضرورت اي تيخشي الدين وكفرح لم يحشر زون درج حق الوالد هذا حفظ ربي تبارك وتعالى اشكو يحوري لي الحرب ورتني بالشرع اللي هو الجريد فرسي الحقوق غير جارني كي مسلم سين الحق انت تجورد الحق الاسلام اللي هو الجريد فرك كراد واللي كان مسلم يقاد جارنك يحرق غيدا منك عميك قماك يوسن قماك وذكر الحقوق يطفار الحق يدمن الحق انت تجورد الحق الاسلام او شوف غير الجار مش كاساس يعترف في الشرع ان رسول الله ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت انه سيورثه هذه تصو جبريل رسول الله فوق الجار اللي غيضنا رسول الله يحكم ربي الحق نسمى الميراث
الحق اللي تفرنت الامهات يتفر والجار، وكان زون ضد جار زون التروى زون الزوجه ماش تروى ان رسول الله ما من مولود يولد الا ولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه او يسلمانه. كل ما قالت الولد ان رسول الله نديلول غير الرجل المراه عن الفطره الاسلام في ديلول غير الوالد انا كيزيس كارني كناران اشكون غير مزي وزان يجازون دوك انا كالحفوش وفخار أي نيرو فخر التسكح وكلا أغرف تقدر ترخيب التبقال كذلك تروى يغمزين النار الوالدين رجز نسكر يحتن بها حبان ميين سرسن آت نحبون غي كان له لا الظلم له لا موتين له لا الطبان له لا علمن أن التعواج نار تمرض نيا التماضونت رجز نسكر نوتين ولا رومين ولا مجوسين يغادي سنتزيني ميك كشكل حب تروى يخشن بها ريح يقول الوالدين يقولش كان في نار بينما أموالكم وأولادكم فتنة يحبار حب الخلق تروى ورتني يعض ورتني عليم ورتني ينصح آتني حبو الله 11 ديد إن سنة تروانو راه لا الظلم لا لا تغرام أدوت موتين الحرمة نون خدمتي كيمكن خدمتي تحت مقرم أي كتسميه شبح هاتي ولينا كان يحرم الشرع المؤمنون ولا دير الشرع مع التنين تروان يحشي بها يتسيم قطها لك يكرب بوتا كتليت أما سوحلي كنت فقيت يفكاك انت وصادني يفكاك لا بلاجات ما حد تعوم ما سوحلي قماك راك نسك ربي لا بلاج ما حد تعوم تصدارينك ما في سوق في ربي دا من تفقيت يحبسني بدلك نقينا مان اهلي الخيرات نربي انه لا دير الشرع مع التنين يعيش انت الوعد اتني تسنكر تضمعوت نقيزن سنكرتني تغالى تجيني مسلم ملاسنا غير ربي رسول الله الاسلام هن لك يسكر ربي توتر وسيات الا ما يطفل حتى 20 ورا يكرفس على ترويح ربك يكرفس راك كيس تروح وفوس ان ربي وما يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا غير ربك يكرفس داك كعدب ما قرطفت 20 ورا ما قال كل قوين المنظرات تكرفست وليك في كينا تسوت يحتمر تلوحنكين وريادي ما يتبيا نستروع يجاكيز نخلق المسؤول اتني علم يحبتني الحب اللي جينا واللي فرط لا افراط ولا تفريط اشكر تمتنا رسول الله يوزن ربي جبريل رسول الله الحديث الصحيح الناس يا محمد عيش ما شئت فانك ميت مش كنك الخلق يعيش هاتي ريمت انك ميتون وانهم ميتون الناس دع جبريل يا رسول الله انك ربي واحباب ما شئت كل ما تحبيت انا رديت استبطيت رواية غير احنا كحب الخلق هاتي 8 ايام تبضهم لما يحشروا الكيس تروى لجنتو الكيس تروى القبور اللي تروى ساعتين هذا حيسك ربي غيكا هيروا البعض يسنكت كرا يهكيس تسكت مسلم تو يطلع يهكيس تسكت تفراول تو يتم قادر هذا ربي وريادي من بهر يتبرغ عنها الحب تروى العصر دقيقه انا يتوفت نستروى الناس نسكر حدث بنو حيس نسكر الحديد حيس نسكر كذا يجاو ربي موسى تمسينا يوسي سيدنا موسى تقوري تاريخ الساعه الله يدي صلاح ربي ما يك سيدنا موسى هو تروى ما الخلق يجيز المسؤول يجيز نسكري مسلم يسكري يجيز نيرغازن سلاح حق الزمان سلاح حق المال سلاح حق الغربه سلاح حق الاسلام باش يغتمو تادقين يرقازن هكا كاسين الضيافه سين كافولكي وانا نحتاج جانيا فيتن اما حتى غير التموبيل غير تموت 11 سكن التموبيل وتعود نتوج الزمن هذاك هو اللي يقصد نستروى قال المنافق الزمن هذا نحن كنين والفلك يشكل معيشته لا المال ولا كذا اي انا غريب حل العصر هذا نكني العلم الاخلاق الاداب وكان خلق ما صينا مصدر وكان يفرخان عند فرناك التعليم النفقه 18 عام توسقط النفقه يحكي عجبني يعني الشرع 10 ديال سنين حقاني كنا تريت تعاون ديالك على البر والتقوى التقان وراك تغير شكون حتى تروح تغير هاتي الزلزله يتقان هاتي الغيار يجي تصغار تما 90 تصغار جهنم يحل واحد تقمي ضاع حفظ البر كله التمرض نايت تقمي وكان 18 عام يفرخان النفقه سنتي ديالو من اول حقوق ضفرني فرخان الوالدين يفرخان ضفر سموس تيفرخين ضفر سموس ماش النفقه ناحيه كيزي فرخان تفرخين وكان تروى الحق يزور الميقع هذا سنتي اختيرت كرياتي انا يقصد له قدام الناس كرياتي انا النسب نسى شكون الشرع والحب ما يتغير لا طارنس النسب وهو اي اختير الخلق يسكر ربي الالوان يفرق ربي الالوان يفرق الالسنات وغادي سيملولت وغادي زغويط وغادي ساريخت وغادي سيسكينت او مليله يا ويتو مليلت يسم كايا ويتويانت اسوقيا ويتسوقيت باش النسب كادور يضر هاني هنتزيد سكر القوم يضين تجلوت النسب راكيك تجرو راكيك تفوت فروضو اي اختير الخلق النسب نسيت الوانس هي الحق يتوان ويسيني يهدر كيزوج كرا رئيس تكتسمي فولكين واللي قال رسول الله تروانس واللي قال الانبياء محمد عبد الله طاهر ياسين اسمه البشير كل اسمه رسول الله يا احمد محمد حمدي عبد الله عبد الرحيم عبد الرحمن كل غير اسمه يا كرياضنا نوع عديد تيدي زايد الخلق مباركي فولكي ايوا بالقسم قال لك يا رسول الله وري عديد الشرع يسمونا كل يسمونا ناقصين يسمونا يسنخلق ما نسمى لي دريسنس ما داك ما يسمى رسول الله تروانس يسمى سي سيدي ابراهيم يا سيدي الطار سيدي عبد الله سيدي الطيب عن اسمه اما يستيس ما يستيس ياتي اسمى فاطمه اللي يورم الشرفه يات زينب يات رقيات كلتوما وكان تفتني تسمى حتى الجوج الكثره دي يسمون ادي قرانا مصل العصر خلاف الشرع كان غير الزلاتي واللي مو يسمى التسميتان
شن اسمونا إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. اشكون حتى التسميت يحتفوا لك دريت علاش تسوي حوافوا لك يحتهرش علاش تسوي مصر الشر ويسكر الحقوق العقيقه غاسلي دارك زويده سن 7 ايام تفرح تسمون تجار الشرفات الطلبه تسكت اسم الطعام الشيميد نسوين دعوا المضيكير ما كيزي كان القصد ما في دشن رسول الله السبع يا الحكمه كافتي دشن تسكت ربي تحمتست اللي يحيى نصول بنك يسوفر كيز ما يتين لا اله الا الله محمد رسول الله الشيميد نسوين دعون واش كان كيزي كان الحكمه يغرز ذاتي تغرسي سختي فيه ورز ذاتي تفيه غرسي فولوسن ولو كليت فيه يسكر الطعام ما كليت من الطعام يتسكر تحت مغري وإن رسول الله غير المريس يسمون رسول الله لاصحابه يفرقس المريس اما سنت مكيلين يسكيت غسا يحرح يخلق السنه رسول الله الزواري سكرتا دكارت غير نفت مرتنا يتغسى يغراد الزدغن مرتن يغراد لسين مرتن يغراد حيون السنت مرتن ما ديونا كان الكاتره الخليق قور ترضي مالك كوارتك هذا غير حميد نس المريس ولا الرز ولا الشعريه ازوار ويحتى مزير اوهو ان ربي تبارك وتعالى اللي ينفق ذو ساعه من ساعته وانه ثلاثه السحر رزقنس وخا يسكر غيكا ومن قدر وانه يضيق رزقنس فلينفق مما اتاه الله يعني تنفقس القدر اللي رزقنس شكون هاد القيرات الديون دير الطال على باب رسنا ريت تكرفاس شكون كل يجي زمان يعني الا من حتى فاتت تفكوت الا من هاك الحكره كيفكان ايوا ما تسكتي ويدا مدنتي ان رسول الله ضيع الله من ضيع اموال الناس بالصدقه وغيرها اي ضيع ربي ولا يتضيع عن الاموال مدن يدعي سكو رسول الله ما وان اين موري الظلم من يفكس التسيان وقال انك السبع واستكرار الحقوق والسكوز تلقى التعليم أي ما الخلق أي ويويس أداس يعلم يمك الكتاب ربي القرآن الكريم اللي سن ربي فقره وما تيسر من القرآن شكون القرآن العظيم أغلب صفات ربي الأسمان الفرايد السنين الحلال الحرام الدنيا الدين الأخيرة يغوري غريوك يمك القرآن الكريم تضر الحال مقر كل يغرى علوم الأولين والآخرين يحوري يعلم القرآن الكريم يقفل لك الفرد بعدها 20 نصوص بس يتخلى في الخلق 5 صلوات أو يسموش الحقوق تلقى النفقة ما تلقى النفقة أفلست نفقت 18 عام عن الكتاب السنة صافي هذا كان 18 عام هاتنا تدي داس الواجبات يسي قامت 10 تسكر الزمان يكتكات يسوري قامت 10 ان الشرع بيزورونو في الحغين السولك وتزيدتنا فن هن مقادرك حتى زيد تشبع داك وانا داك يحجوني في الحغين وكاين رسول الله وانا الدليل اللي كراونا فن نحكرو بوكاط نحكرو كوشام نحكر الارميله كانت مغالطنا ديال زمن الزمان تيلي دارس تقمي الفلاس تنفق ارتي تطعام استوري التمرات استوري التغيير هنا اللي تو اللي نقرن كفار التوي اي لاجر سيدنا داود الدقه الدغوه كالصائم نهاره وكالقائم ليله زلزال جرلي التاوي احدى كراو بوكاط كراو كوشام كراو نفال مشيتو التنتايه نفال كانت مغارتنا دير زمن اللي قلت ما كتلي دارك تقمي اتشتايمي كات الساعه تعاونك حايل كل قالنا خدمات لخدمتها مغارت الشرع يجوزات تخدم لخدمتها التسكات الكوات التسكار يحل لنا معمل سنتي خصان تفنطا كبران نخدم انت ولا انت هكا تسكت مغارت الشروط نس تدو انا خدمت تدوس تغري تدوس انا تعجبني ما كان الشروط نس يعني اللباسي كان سوالا جلابين صا خضري الكرسي كان خضري الصباط نس تقشر ان ربي ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى ديك توقع حتى 80 غير كتكاسين الشرع كيقول توقع حتى يمول توقع حتى 80 دوس لخدمت دوس تغري الزمان هذاك بهرا زمان حرب وزمان تطور وزمان اختلاط الزمان هذا يزيد البشر يخلط العالم يقوت الحرب قوت المصاريف قوت المشاكل غاسد الواجب قال التعاون مدنا على البر والتقوى عاون في الزمان كون يفوق الغاز يفوص الخروج من الشرع النظام من الشرع يفوت مغاد تفوص النظام من الشرع الخروج من الشرع وكان لا ضرر ولا ضرار الدين الاسلامي وريق الدين الحبس وكان انه 18 عام توسقات نقيس النفقه حيقا ما يتعشروا فروق 10 تحت وريقي يجيت غير كان الزمان والظفر نتروى وان كيران وان عجبن يرضى في اللسن يسكاس الزمان يسكاس ماشي فولكيني تيقال محمود اي سكت كتسكت الزمان استجت عبر الزمان عبر الصعنص تفرق انت تظفر سموسى تظفر النفقه انت النفقه سوره تبي اشكون النبي صلى الله عليه وسلم وانا الدار اللي نسنت تفرخين سنكرت انت تعلمت انت فكيت مثلا الزمان نسنت ارست كانت الحجاب جالس جهنم وكان بماذا انت تغنتلاح الزمان تعاون 60 سول سنت 60 سول ولي دار انت لا العرض نكي اللي كادولت مكا هذا سوت من تغارس دارك التشكا ها الشرع كان ان الشرع تيقان رسول الله اتلاقات مغات اللي انا ماسن الزمان حتى اللي يجوري اللين جندو كان يتلميدا يحبان تلوري يحبين وكان ما كان السبب اللي حنيك سيدنا شعيب سيدنا موسى 500 راسين اللي كل يوم تولي فيها وشكواس الناس السرك نور زرح اشكوري عديل وانني فكاني اللي سكال مكان يلتمس العرن سلاس ديما لا غارس تقمي هو انت غمح غين اين تنخصني هي ورزق الكوين سنت فكتا سنتين
كيستهنوا باش ترسو التليد لحياتك باش هادوري اللي ما يوفانا غارس سطاكان كتلك مكان وكانت تنفق نسنت لا بدا تفرخيني لا بدا نفق نسنت في الوالدين يغدر زمنت راجع عند داحس تقمي اشتان ترسانت خدمت سايلي كله يليقن اين راد عجنت راد سيونت راد خدمت عاونت تقمي يغن لانت حزمان لا نسوت تعاون ولي ممكن تفكيت وكان الحقوق ما فينا رسول الله قام كل جندي مكسون كريقت انا يدو الحق تا بغات انت تليور انت الوا الحق نسمى التيقان يتلموا عشرة مقورنا سيدنا ربي وعاشروهن بالمعروف يعني ما الخلق يا عاشت مغات نس يتلموا عشرة تريد تغير الكلمة الناقصة اشكو كيسخر ربي سبحان الذي سخر لنا هذا يهديك تربيت عمرك البيت اتسكن كلاقيز العدد الحكمة إنك رسول الله غض للبصر واحسن للفرج ارتر البصر لك في الحرام والفرج لك في الحرام انت تلاقي السبب ادتك اركيه تروح فرح جهنم هي غنفلس انت يصر بي ان ربي تبارك وتعالى وعاشروهن بالمعروف عشرة الازواج نون اي اسم قانون سكران المعروف قلت ما قال المعروف الكلمة يفولكين لا خلاق النزاهة اتشتينا متصدرت تسوسينا متصدرت تعلمت متصدارت وكان مي هنا البهريت تعدى بربينا رسول الله واللي شتانين في تروانسن عندنا امر شر الحديث كفى بالمرء ثمنا يضيع قوت عياله واللي شتانين في تروانسن عرس بربورنا رفاني تروانسن غير النفق يدروسن نقول حسن نوري سمح ربي تيران جهنم اشكر خلقي غير شي تروانس غير يسوي التروانس يجمع التروانس يغري يفرح التروانس اشكو ان رسول الله خيركم لاهله شركم لاهله اتفقوا الخلقات على مرسي تلقاو جهنم يغنوا كان يصدق الخلق تيقمينا رسول الله سفلنا سوكا تاروا دمات سن مقيرتي دما سيمي الباب داروا وكور عرفتي قواليش نتاينا قريق وانا 11 اللي حكايه كاس عادي ستاروانس اشكون يحب ربي ما يتغير نتاروان سمات نتقمع ندرس نتكشمل اكيد باقن اي ما غموم لنا رسول الله اكيد باقن تاروان سي غنيكشي باباتنا يهديك غير ساعه جوناس نديك ايمالاس ان رسول الله الخلق غندا يصدق راه كوريو دينا قص في الناس تاروا تدوما تسلكو زينه حضور كل تنهدوا السدادر اتي غن جهنم يرا مقريت زلط الطلب 7000 عام اشكو دا حضر بك اللي كيسكسود نتاروى يقل عابوس اشكو ما فتكسود كراتي كراتي الترزا والشين والسويني اللي نحيا جهنم اتي لا نطلب عند تكاتين جزء من النار كانت تازيت دوقور اتي الغضب دا حضر بها الغضب من الشيطان والشيطان من النار وكان نخلق المعاشره الزوجيه اي عاشر مثلا الزوجان سيال الاسلوب اتي النبي ربي تبارك وتعالى ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم زرات القاعده انا رسول الله المؤمنون لان دست زت مغارينا مس المدينه كريقاتي تستوالان سيحت لك متوالا اختاد 24 ساعه نختاد ولا سوليسا ولا سختان بفاندات صوت زرختان ارداس انت التيلي اللي دي سنت غيال المكان غيال المخالطه غيال حنيكش من رسول الله كان في مهنه اهله يغنيكش مس البيت اريد تعاوني تما غتحل خدمت الناس ساعه غاد السيفي في عاوناتي غاد تعجاني حط الشطب صلى الله عليه وسلم اشكون كتغير حنيكش من الخلق لا واهلي العصر اللي كيهضر بالخليق قويه اما ما نحكوش زرني تغسلت ولاد عاوني تما غات ولاد الجنوب شكو كان رزن في الناس فاش كان موت تنكر على تيك تسخرت ان رسول الله يستوصوا بنساء خيرات انها نكون الصحى لمنهم في مغارين عشرة نساء الخير قوتن عاونات غاين ناس كارند اني ساونت كيهضر ربي هان الكلمه ربي كيستحلى من 10 نسنت مولاك تجيت هو يوتي تصغي تحماني يحتي يهضر بليك تكلمات تشتات الا الشر يحضرك الا الضيوف حرموا تشاورت يا ربي فلان تاتي لا داري الضيف اسكم يهضر بنت سي قلت الماكله هاك واخا هاتي الماكله نضيفوا الطوق يطفروا الكازيت ما تحشرها انما من مكارم الاخلاق يهضر بالخالق قويه سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وكان هان الكثره اشكو تيم غارين اليتامى يجيل ما يتقنوا كل يوم القيامه اتي تقن النبي صلى الله عليه وسلم وكان خلق كريقات حاجه عن طفش اللي هي قال قاعده رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم وكان المؤمنون الواجبات الحقوق اللي للفمومن اتني تدو ما استطاع يقفوا لك القلب نصر الرحمن ربي تبارك وتعالى قيتوا لي قند اشكو يزوج ربي سيل الموازين يعني كيزن ارسي تجانو مؤمن حتى فاسي تنكيز نحت الظلمات تتيقان الخوف الرجاء الخوف والرجاء عموما الخوف كيزي سكريات تفلوت الرجاء كيزي سكريات يحب في الحدود ربي حضر الخوف يفكوا يعبد ربي سكرا يسكر وفلكي حضر الرجاء اتي ربي تبارك وتعالى كل ما يسكن فلكي وراسي تضيع ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا وكان يمر بسات المعاشره مقورن غير كاز مغارين باش هي لي الاطمئنان ادعيش نحيا الجو كان السليم ادفن التاريخ ما فلاسني التوغرين اركاز التقى تمغات التقى الكاز اتمقن غير جو التمذكير الترجعان باش شكون ربي والبلد الطيب يخرج نباته باذن ربي اتي راه داروا انت في الغوض وما يتقى انت برات مسن اتولي لي كاش قند ساعتين اني غطزين دي ما غادي مروين اما غادي لي راه دارون اتي كان ميد نصلحنين نقين يقروا الكاز تمغات تقرص مغات الكاز السنس الحق نسى شكون اركازي كازون الصاروخ اللي تبيت مغات الزمان
جون اللي تصاروخ اللي تتبغي الدوزان تام غاتي درتي لا وركاز تفكس الخاطر شكون ركازي غير لاح برا يلي تحجاه هنا مع ارنيك الشمس تماري تيرا كايزري مي كنتي فوت كايسونفو وكان يكلف ربي تبارك وتعالى تام غات غنيك شمس زوج هاد السيليا الوقار مقول ديال النزهات القادر نس الناس كره ربي حمد حاس غادي فكاي العقل نس يحفظ يسي فكاي المال نس يحفظ يحجع يفكاي الدين سالي يتعلم اني خصنا سوليويتي يفكي الاخلاق نس يفكي كاي حاجه هاتي اللي واش كان فينا رسول الله انت ديتي تسمى يا من ربي يا البعض يتسجل البعض هاتي قالوا لي تما حنا نقرب من السجود واش كان فينا ربي هن لباس لكم وانتم لباس لهن وكان اللي نطلب بعض الاوقات اللي غير ربي تبارك وتعالى نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم وان شئتم وقدموا لانفسكم واتقوا الله واعلموا انكم ملاقوه وبشر المؤمنين الا انت كان الاوقات في اعلام مؤمن لابد يسلم الوقت يسقي شكون خلق الدين لو قلنا يتزوج لابد الدرس اللي انت كان الواجبات تفهم اي فهم مثلا المعاشره الزوجيه الا انت كان العدات دار الازواج دارت مغارين لابد يلقى نتفهمنا نتعلمنا يسلخلق ما يسكرش كاين ناقص ربي تبارك وتعالى ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن نخلق النشرع والنيم مقارن الفراش نس الزوج نس اماس نكرت لوقتها هن دوري لما غير ينسى يسك ربي تبارك وتعالى كرت لوقتها يحرم قيس الفراش الزوجيه يحرم قيس الوقت اللي يزورن قال تعالى ويسالونك يا محمد عن المحيض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحيض الحيض عذر الحيض هذه جايت العله يحكم سس ربي تبارك وتعالى النساء ولكن من العله سنتيجا جات العله غير اسنتي قال المصلحه مقورن ياتي زنت على سنت كل تداوى جميع نتموضا اللمعه اذا انت اللمعه ولا انت التغار كل تداوى الحيضات كل العلال انت مغارين يتفون مس العلايا وكنت لا دارس زنت يفلاس نتربي يا البعض غدين يا البعض تدنت زند مثلا رمضان الترند تظليت افلاس ربي تبارك وتعالى اورات الترند ولكن الحيض العيد نصح الشرع هاتي كراد الانواع النوع اللي زوين يقات النقى من الدم اللي سن الفقه لو قلنا وكانت نقي هنرى تظل هنرى التزوم هي قال حال رمضان انت قالت العشاء يسمون يا يحتنقي يغور تنقي ارتلقى مسان العيد داي زوين كانت تسموش مسان 5 ايام كان العيد داي زوين الحيضان ولا تظل ولا التزوم ولا تقرا ولا الطواف ولا تسكر حتى الحاجه تير نتا تسكر الطعام ولا الماكله كل المناوله تقمي كله هاتي حلا دارت حلا 10 تتناول وكان يغزرين 5 ايام يسكر الشعر يسكرات العدات تتلقى 100 واس وتنقي ويسين ويسكرات 15 يوم هادو كويسين 15 يوم وتنقي ماس مثلا يدمنا عن العده الحيض 10 تزري هاتي تزري هنغوين العلاج كان تبدو حل العلاجات تعلاش مثلا تماضون تنسي ما غوين نظنين يحجوني 15 يوم راسس نتزال وكان تضل دمقور راسس نتزال راسس نتزوم خلاص صار العلاج خلاص الحيض العيد دانس تكملوا الارسولي غما هو ركاز لابد يسنغي سولي قال واجب في تمغارت ادور تحضو مايا فور كاز ادور تحضو يحتضى عن تتيقان الظالم حضر ربي تيسنات العيدات تقاتي النفاس يحتسول فات مغارتي غتورو الشرع والله لا يستحي من الحق النفاس حتى انت كرات العدات زوارني قالت تنقي لو قلنا تنقيتي مغارين قالت الانواع قالت لما عادي نحشرع يحتنقي 8 ايام عطتو الضاد الزال التزوم تقاتي الفراش 3 مرات بهري صحانه سكواتي زوارن راه دارسي زوارن وراه تك حتى 10 ايام ما تنقي 3 اللي تنقي حتى 3 ايام وسكواتي زوارن يغور تنقى راسي تحسب الشهر 40 يوم تلقى العده دارت تيسنات العدات 40 يوم انو كان حاسب واش كانت تتغ رمضان هاد الشتا انت الشتا نص الجهر تسيو الماكله شكون اللي يخدم الحدات نس كل توبي دات نس انت تخصها الحاجه هاني تيقوان اما غوان يظنين المريض المسافر غوين كله يساكاش الثاني ميك مسا سكر الاحتياط ما تقون في المسائل انت تو اشتيت الماكله ني تيجهر وكان داز 40 يوم يغور تنقح 40 يوم تحسب السال 41 45 50 60 يوم هادوك هذوك شهرين 60 يوم وتنقي حتى انت تلقى بيني دائما هان العده نشرع سكرات تاعتي كملت خصها تسير ديالي مقورن راه تزلا راه تزوم راه تطواف راه تقرا راه تدعرك كل تسكان او العدة إلي انت لما العدة يظنين تلا العدة الطلاق شكون العدات قالت مغارين ديال كاز نيقا فرض عينين في الازواج في الرجال تنتفهمن يوم ربي تبارك وتعالى الكاز يقا قشا بنت مغات تقا قشا بوركاز الناس يكلف ربي عمر العالم تا مغات تسكا اركاز هذيك تسكا هادو كانت نوي في حاجات الشرع راه كله في الناس مولين سكنت كله اريد توعبد ربي سكاي قالت فوركي سكاي قالت الخير انك الخلق ونشكنا يكوم ولا تمومن ربي والمؤمنون والمؤمنات الانبياء هاي الجازن هاي الاولياء هات الوالدين كون ما يسكروا الجاز ولا تمغار هادو كان يفركي دارس اللاجر حنا راه نكينت يجي وكال الشرق الدنيا الغرب ما في يفرض ربي الحج في تمغارين رسول الله
لا تمنعوا إماء الله مساجد الله، أو تمنعوا تيوين ربي إلى مساجد ربي. إذا مغار راه تتصال، أما الجمعة راه تحضري الحديث الفقيه غير الشروط. لك سوت خدمت هاتي تصلي، لك سوت نتصلي هاتي تصلي، لك سوت نتقمي هاتي تصلي. كاين ضم ربي تبارك وتعالى الامور يسم كنس باش هادي غير جو نقين اركاز كركاز وما ادراك ما رجل تما فلاسيليات القيمه مقول ديال الهبه مقول كان كاين ربي تبارك وتعالى موري سير ربك كونك بحال حبس. لا ربي تبارك وتعالى ولا تضروا اسم كنس وما جعل عليكم في الدين من حرج. تيلي العده الطلاق، تيلي العده مثلا الوفاه، تيلي العده الاستبراء وكان كل اختي كله يفهم الخلق عدايكش من الزمان يشقى. النبي رسول الله والناس كيقولوا يصدرنا لومانو يكشماس يتزوج انا وانا يتزوجن يكشم ماس نسنتينو وانا يتزوجن يارو يغرق كله رحمه ربي. اشكون انا ويحيى ربي دات نس يفوت كيز ما يتركعني ربي ما يتجادني ربي ما يتنفعوا الخليق واهلي مش كاسنحيا شجرتي سند الطفايا وانتما تا ان ربي ويجعلوا من يشاء عقيمان اليسكر ربي تبارك وتعالى نيره اريك يفرخاني الى بعض يفرخان تفرخيني البعض تفرخيني البعض يمنعوا ياكل بعض البعض كل يسكر بيفرخ ولا تفرخين. وكان لا نتكل العلاج المراه يجي الا العذران الحيضان النفسا اني السحر من الشرع كانت مغالط كلام ما يسيش الفاني دا النبي انت ديست الخلق اللي شتان الفاني دي دا من نتين تبيه دات نس ما انت موضن متسبب من غضب ربي متسبب ولا تسكر غير كان يجي بدا غيان انت موضن سيتفول يعني يحرم الشرع كانت مغارت ما يشتن فاني ديه الا العذران ولا ما يتكرن حتى جدات نسار تنقات كله تفوق العلان هنصحت لا بدنا التسي الفاني داني حرم وكان كرياضنين يهدي قرا ورا كانت مغارتنا قلتني تروى اتسكح الكرسه جات الخزانه ان غضب ربي فختان يحكم في الله ربي فكانما قتل الناس جميعا يقول ربي تبارك وتعالى كانت مغارت نين غان كرا ورا تلوحتي نوري يسولي عجيب تروى قلتني تعرض الغضب ربي كرتي لا ساحن تعيش هو يحرم. اما اللي تلميذني تروى يبين كي الشيء الضروريه الضروري يبوح المحظورات يغي يتفقوا الكاز تمغار تتفقن تظهر اسن كان ضروريه حل قدام نسن اشكو مؤمن المؤمن يرى بنور الله الا رسول الله المؤمن راني زرع المشاكل الزمان سكران النور يفكي ربي تبارك وتعالى انك ربي تبارك وتعالى فمن شرح الله صدره للاسلام فهو على نور من ربي يغني زرع ومؤمن الزوجه كان ضروريه تعرض راس حل قدام اللي سوري عليهم بلا ربي يسكن الاتفاق الاستشاره الزوجات تفقن في الفاني دان ترويه الشين يجوز الشرع والكيزي اللي والو ناقز الحال الا ما يتبي تروى مده كله الا ما تكون يبي الا ما تتبي المده هو يجوز الشرع يتفق الطرفين يتفقوا الكاس تمغارت ناقز الحال يغور اتفق انك تمغارت تسكن غير كان بدون مشاوره الزوج ان حسب الله ربي الارواح كله العالم كله كان يحرم الشرع وكان مي شكون رسول الله الحلال بين والحرام بين وبينهما امور المشبهات الحلال التي بين رسول الله يبين الحلال يبين الحرام يبين السنت يبين الفرائض يبين الاحكام يبين غرس افسي يبين ظلمات يبين جنوان دي جنس يبين الدوكال يبين القبور يبين المحشر يبين الجنات التامت سمو تكرا ذكر رسول الله الجنت يمي قير كيزير كاز الجنت تعمر يا الا يدمس الدان غاسه جهنم يشهتن رسول الله يعني نجيس تفروضوا يعني نجيس هو الشيء المشرك مصن قريش يجروك ونجيس يفدنس القبور يزري رسول الله حتى ما نسنيس في اللسانات تعذبن قالوا كتعذبن حق القبور نسن يعني نجيس ما تتعذبن يغرى ينقض الوضوء وراني تتي في الخليق واش كان فينا رسول الله مررت بقبرين فسمعت صوتهما يعذبان الحديث الصحيح رواية عن سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما سيد عبد الله بن عباس أيضا الراوي الحديث يزري في القبور السفلسين تعذبن يا العذاب مرصدر دران ايت القبور الا لو كان ما الا نغزر زي لو كان ما الا نحل عذاب ايت القبور تصن القبور شو يزني اللي يضس لم يحشروا اللي يضس يقنوانوا اللي يضس يمكن يضس خلق ربي غير حقي البشره اللي تبابني نازال كله حسن يجر بغيض يزال راه ناس يوقع الطنسيره كله مريض توقع الصاعقه يوقعني سيدنا موسى حجب له الطور يحن ربي غير البشر رجوا كان يخلق سنتي الله اسمها حقا قال تعالى وجعلنا الليل لباسا والنوم سباتا يتصغير كموت يخلق ربي غادي تقول غادي تقول تقاقيش في كيدص باش تغير روحك كيدوس البرزخ تسنفوت اكلوا التخميم حتى غيض غاينا في التمريض نولي تخدم لي نغيض توزال اشكون خدم نغيض قال خاطر الشرع البصري كيامان دات كيامان قال تعالى الم نخلقكم من ماء مهين تم تسواع قال طيب تم تسواع تي العمل تم تسواع قال العبادات التعليم تروى هاتي كرت الحالات في بضربي قال غيض دوزال 24 ساعه اللي باذن الله تم تسواع يويت نتيض يغاس انت ناقص كلها نريعمو تم تسواع يويت العمل صنعت نظفت تم تسواع تيويت العبادات التعليم تروى انت لكم التروى تزرق الماء تسكارن هاي اللي كله التروت القوت ديال الغماض اللي استعلقت اللي انت في تحت قمي قاتنين تلكمت
تسعود نسيك صباح تفضل دي تزلطي في رواد ودار 12 تزلطي في رواد وغياض مراك دي سنك غاني ربوك تهدي سوره المغرب لا سباب سلوق نسنيض سلوق الماكله سلوق هاتي كاتين الزمان ما فورت تمرض لهم رسول الله غادي يزرين ما فورت طياش ما فاك يزيرو تلا طنسيو الشان سلوق قلن سلوق كان ميد نتبتنين ورزريبن نكني غساود فورس نحت ماضون تجي كنا جي حي مرضن جي هنا ينوفن جي هنا ويسويسن اشكون شي سلوك تور نقول سلوك نخدم بلا النظام نشا بلا النظام نقول بلا النظام فون ديال المطموضان هل خلقي مريض وتي والو خاص والو هاتي ان ربي المال والبنون زينه الحياه الدنيا سنات المسائل اللي كان الشروط الدنيا ترواد المال الصحه الابدان خاص هذه لما يطفل الصحه الابدان يطفل المال يطفل تروى تفيتي ناري التقليد والتكبابت ولا سيمي ميض ولا رمضان ولا الحديث ولا الاسلام قد عهد ربي والناس رب التعب ولا كيف كل مال ولا كنت وراك تفك الصح هذا حي ربي غلا منالو من رسول الله غاينا فينا ربي يثبت الله الذين امنوا هنونا يمزنا كالي تبتيق على خير في الخاطر يغيلوا مرسل استطاع هنو تلك مفوز انو ترجع حتى الوا ولا تجي نغل المال ولا صحة الابدان ولا تلعقلتنك جيت نحو اللي سمانا يونس الحي القيوم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم واللي سكن وسيات واللي سكن حتى الجيسنس غير ما سي يقلقيز ناحيه غير دم هل تكسر كياس نكري غير دم كرا في غرا يقساك حل كل جديد كوال جار ربي تبارك وتعالى وريقي ما يتقل خلقي حدود نسينا ربي ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه لا في سكر ربي بوكاطن تعتبر يسكري بيضار تعتبر يسكرينا فني غير البرشيد يعمر هذا التبرم هكا يكيس العقل الخلقي قلب هيمت نعس يكس البصر هذه السيزان خاطر ربي ما كل ما كل قال ما متسلم جميل قبل ربي تبارك وتعالى وحده والنار يسجمل يا سيدي ربي والنار يعبد ربي والنار يحمد ربي والنار يعمر كان الباب يعمر الباب ربي الباب نربي ويحتاج ستيرا ويحتاج سلوك ولا نسستك تودم واسجد واقترب غرت الضاد ارتلات تاتني جنزي ضرب زينا في ربي اي اللي غادي بين ربي القران والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما مش الا الخليق قط عرضني الخطر حشره مراوي ستتنا رسول الله لعن الله أكل الربا يدبو الربا عرضني الخطر جهنم دراني حرتوبن لعن الله الراشي والمرتشي والمشي بينهما كراد غردي شوا يغرتوبن جهنم يدران يقول رسول الله أو النبي بنان كران تقمي سويدا ميد نسر شوا نغي الشكرا يش الخلايق أردي التوقع حشر مني يكشم تحتن أغواني قلنا غير جهنم يرى يغوري توب سولي قشرت التوبة نسني لك مولي مو الشيدان سن حرما كفلنا يتصامح حاشرين تلي غمية اللي مرد زاكو اللي يسمون أدي يسمون والطوف الرشوة السمة الربا السمة وكفى قول الله تعالى الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس أشكو كل غد عرض الخطر لعن الله أكل الربا كرر التول عن الربا كرر التول عن الرشوة لعن الله السرقة يسرق البيضة لعن الله من غير منار الأرض وأنك اسم التين والتستردست اشكو كل قيدات يلقين غلو من رسول الله غودينا رسول الله اني مغدرنا يدان ديال القمرنا تكون تكيزن على بال او الترس كنص زليت يغيد داخل خلقك كيف خصيميد الاشياء يروي الخضر يروي الفاكيت يروي تيفي ما كيزي كان الربا امان تقليت دودو خمو الطماطل الخضر ما كيزي كان الربا امان تقليت الاختلاط واللي دات الخضر تيما لا خلص تنغسا هاتي الظلم ان ربي ولا تبخسوا الناس اشياءهم كذلك الرشوه توعيان تطفت ايدانك تطفت رزقك تطفت خدمتك تطفت لجرانك يسحر معك ربا سوت غير دارك الخلق 4 ريال كل ما دارس تغيت فهو جبرة من النار كذلك السارق يحكم ربي فيتوب بيوفوسنس كذلك كل الاحكام ربي وانا يكون الطفل العاقل سمانا غراس التوسلام غراس اللي يكون ينصر بورغيز سنان ورغيز القماد ورغيز طماطم ورغيز كلمه كل قاين اشكال الحلال الحلال غراس ربي صله بين العبد وربي الحرامي غراس الشيطان لابد يتهلك الخلق غايتسبب الحرام اللي شتيتها مدن اشكو مؤمن يصلي مؤمن تاتي يصلي مؤمن يجازون الحريري ان رسول الله يغاس تقرس يرطب ولا كيبي ولا داكي قسيقه كل مؤمن المنفعه زون تاينيوت اللي سكرنا بلوح يمثل رسول الله مؤمن زون تاينيوت غيلا سكرنا بلوح قال المنفعه تسكتيني قال المنفعه اسنا الناس المنفعه اقنري في ناس المنفعه يغيا تموت ناس جدينس نجلس سكا البيت يقول له الطوح راك ناسي ديال نس نقيتني الخضر كان يقاو مؤمن المؤمنون كالبنيان المرصوص ان رسول الله يمؤمن نورتي الضرر حقراتسن ارتصيل نقراتسن ارتزور نقراتسن ارتسناد نقراتسن يحتاج تكتفهم من قبل الشكايه المنافقين رسول الله علامة المنافق 3 يغلى نتكرت الخلق قال المنافق إذا حدث كذاب وعاد أخلف وتمن خان خصم فجر يغيز المسائل الخلق قال المنافق يغير الخلق المنافق مريض ولا هذه لا استرضلت ولا دا استرزمت سدين ولا قاد جارنك كيس كنت على بالك غيتوب وكل وقت نيتوب ربي تبارك وتعالى هاتي فكر بالعهد اما الامور كتب ربكم على نفسه الرحمه
أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. يفكر ربي العهد حل قبول التوبة أكل ما يتوب ناوي الشروط نسى يقبل ربي التوبة من قبل 600 عام. أشكون شكر ربي نحمد ربي تبارك وتعالى لو قلنا درست الديت ولكن ما عتكيت 100 عام تماطلت تسكت أكدت ندمس القلب ارتلت تصفرت إنك ربي كشيم زي ليس مكينو كشيم هكني فوق الحال من الصالحين. أشكون اللي رانا يسكر الصلح ربي يرخاء مقادو ربي تبارك وتعالى اللي يقصدني دو درس ولي يولي يقصدني الأول يسمى كواس تفضح الخلق يغتي سكري الأول إنه غلاد نكسكري ربي اختها هي جهنم ريحت هي كتلقى محا يشريقني ويا وهو يسمى القرآن الكريم ففروا إلى الله والناس كن كريدو دار ربي لك يقبل أدو سوي تباك ولا ماك ولا شيخنك ولا حتى يعني أدني جنزيت تضطت أدني جنزيت نساسي ربي سكر اختار ولكن أنت حسب ربي لكنك شي مكا نطفي لله قال العظيم يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء إلي درسيات المحكمة يسمى التربية يمحو الله ما يشاء ويثبت تلي الطبق وروك طفل الحسنات حل المحشار يوين نسل المحشار غير التوبة اللي حق ربنا ذمة المريض نتوبني ربي تبارك وتعالى غدا غير ربي إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. حقيقة قبل ربي تبارك وتعالى قالوا من رسول الله عند رمضان يا الاجتهاد غزال الاجتهاد غيض باش اشكو كريات غيض رمضان يزيد تعتق ربي 600,000 عتيق من النار الى الجنه هنا اللي نحضر ربي قوت وتيك تظلم والو ان ربي ولو انهم اقاموا التوراه والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لا اكلوا من فوقهم كانت بنو اسرائيل راه ندي زوج ربي الميدا غيقنوان ولو خدمت الكوزينات ولو السوان تمغارين ارشتان الوقت ارشتان المن السلوى ولكن سكوسنا اللي غور شكر اشكر بريا كاري تكيس يغيف كيا الفجير سحيس ما قارني عماد الفجور رستي تكيس ربي تبارك وتعالى مش كتزرمي افكاس ربي تبارك وتعالى كساس هذا حول يفكر ربي كساح هذا اوريق ربي رزقنا دول ادما تمغملوا من رسول الله سيدي متصدر مهن الزمانه ترخاقيت الولايه الزمانه ديال خاقيت كراتره موافركي الزمانه ترخى العباده الزمانه درت الزلط حل المساجد الزمانه مقرجور الزولد الزمانه درت صدقت له لا تريد يوجد المال يوجد الهنا يوجد الخير خربت كل ميزار اي اللي غير ربي مكه 7 سوايع قال السودان مساء الواحد نضيض لو كنا مس مكه نجد الوقت للنوكي 7 سوايع حاولني قال ربي مكه يسقربون كل ربي الزمانه دا حفظ ربي ولي يزي خطان والفلاح يشتكى ولي لقينا الزمانه مسلم يكمل راه تيقول غسل لي مقيد ربي ما من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت أن المقام ربي ولي سلاقا منا رسول الله ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يسقرب القرآن الكريم المحشر يقحر عمرنون دوين الدونيت ساعة 68 دقيقة أمو من أي تجيد يسكن العوين ترام يوم ودو وركت فوق تظليت ولا الحسنات ولا الصبر ولا النساب ولا العمل ما ركيزي فوق كل رمينت وركيزي توكاينا ورقين ولي سن ربي يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم وانه ينقي القلب ما يتنقي القلب الحلال ما يتنقي القلب الصدق ما يتنقي القلب المحبه هي سكرت باب نسير الجد يحكون درس الا الصدق ان ربي ايها الذين اتقوا الله وكونوا مع الصادقين درس الا الاخلاص يحكون الا القلب الصدق يلقيز الاخلاص يلقيز المحبه يلقيز التواضع يلقيز السخاوه اتي انت يراغد كيفما كان الحال يخلق يحكون الا القلب نسل القسوه يلقيز البخل الشح يلقيز الكبر يلقيز الجهل يقبل الجدال كل ما دي سوى اللي رزي الناس روحي مينس ياتلمس ولا يسكر ولا يسوي وكيف يسكر وكيف يتسع الخليق اتضاعف ربي جهنم يطفل علامات نسل يطفل علامات في العاي ربي لو صفوا الكنين حقيقة قبل ربي تبارك وتعالى حقيقة قبل ربي لا شعبان ولا رمضان ولا كرسنا عبد ربي غوفوا الكلمات ولا اسمه قال ولا الخطوات ولا العطاء العادات ولا العبادات حقيقة قبل ربي أدعوا حسب ربي حل عمد ولا الخطأ أدعي ربي قالوا من رسول الله دوين لي مرينا سلام عليكم طيبتم فادخلوها خالدين أدعي ربي دوين لي مرينا كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون أدعي ربي دوين لي مرينا تقدموا ولا تخافوا وابشروا بالجنة أدعي ربي دوين لي مرينا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات أدعي ربي تبارك وتعالى دوين لي مرينا اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم ولا أبالي أنا كريجة للناس يغفر ربي يبين رسول الله الخلق يكشمل الجند سلكان بين النبي صلى الله عليه وسلم يذكري العدد الخليق كريقه ديالنا هنيك شمل الجن تلاح تزالي تلاح رمضان تلاح الزكاه تلاح وفلكي هي كيقني قبل ربي ابدا لازم البيبان ربي تبارك وتعالى ورنسيما من واحد مقيد القبول درجه هذا حق ربي دايت رضا دايت القبول هذا حق ربي حلمان هذا يفك ربي على المشاكل هذا يغلب ربي في الشيطان الهوى النفس الدنيا اشكو غويدا قال عدا الخلق الشيطان الهوى الدنيا النفس هذا كيزني فك ربي تبارك وتعالى فيا ربي سلمنا من النفس والهوى والشيطان والدنيا وزودني بالتقوى ايوا فك ربي
رسول الله في الخير ندويت له واللي خرت هذا يوافق ربي كنا وكنا حلا اوقات العبادات حلا اوقات العادات حلا اوقات الخير الجهاد الاصغر الجهاد الاكبر حكى قالت الوقت باش هذا حتى فن ملك ربي غدي ربي ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة واصيلا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا رب العالمين. هذا حشر رب يوم الحشر مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. هذا يحيى ربي في الايمان الاسلام انغاء في الايمان الاسلام ابادات في الايمان الاسلام يزيز ديال الموازين نحس الايمان الاسلام يوم القيامه اي زور اول زوار نسمون حلوين لا اله الا الله محمد رسول الله وادي قرن نسمون لا اله الا الله محمد رسول الله سيمي كل وين كايلان يحكي لنا تحضر الكلمه يدي كل وين الا ناس نفكوا سبحان ربك رب العزه عما يصفون.